الفيديو ديال اليوم غنوريكم كيفاش تلعبوا بجميع السكينات وجميع النوادر في لعبه فري فاير، منهم اسلحه، منهم سكينات، منهم جميع حبشكلات الخوت. المهم الخوت، قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوش like، subscribe ديالكم وندوز la vidéo. المهم الخوت، غندخلوا لارض الحرف وغتهبطوا شوية لتحت وغتلقاو الخريطة اللي فيها اي skin في لعبه فري فاير، فيها ساكورا، الهيب هوب، راغنارو. شوفوا اي شو skin الخوت كاين في هذه الخريطة اللي هربانه هربانه ديال بصح. وراكم عارفين الدراري اللي ما عندوش شي compte راه كيعاني الصراحه، في سكينات، في اسلحه، فيها كلشي الخوت كما كتشوفوا. المهم الخوت، الخريطة ديالنا راه هي هذه كما كتشوفوا، كيلعبوا جوج ضد جوج الخوت. ندخلوا ان شاء الله ونشوفوا شي skin اللي هربان هربان ديال بصح. وبحكم شحال من واحد الدراري ما عندوش شي compte زوين كذا، راكم عارفين العالم، ان شاء الله نديروا شي skin اللي غيكون هربان هربان ديال بصح. جربوا الخوت شي فهمتي شي سكينات لعيبات كذا العالم، كتشوفوا الاحساس ديال اللي كان عندكم شي compte اللي واعر واعر ديال بصح، واش غتلعبوا مزيان ولا لا. الخوت شنو ناخذوا؟ الخوت ناخذوا كاسكيطه ديال الهيب هوب الى لقيتها، ما عرفتش واش نلقاها ولا لا، ولا صافي ندير هاد ال rose الخوت في الراس، ندير في ساكورا الذهبي. والله الدراري ما كتعرف، اقسم بالله كاين هاد الكمامة هاد الكمامة هاد الكمامه. والله الدراري هادشي زوينه، والله خوت واعر اقسم بالله. ندير خوش هاد الراس صافي ونديرو الهيب هوب. الدراري بان لي هذا قربوا حدايا بلا ما بقاش نطول شعرو. ناري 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 ناري، هادو جاري ناري ناري. صافي شوفوا حطه طلع شوية، صافي نبدلها هاد الصافي. صافي شافوا الطفي. ناخذوا شنو ناخذوا؟ ناخذ نسر الصحراء وناخذ UMP وطويله. ما عرف الصراحة واش one tap ولا الدراري، يلاه غادي نجربها معاكم. الاول مشى والله الدراري، ها تا والله الدراري شي واعر اقسم بالله، والله الدراري شي واعر اقسم بالله العلي العظيم. واخا حطه لبستها ما عرفتش كيف حطيت، اقسم بالله السروال ديال الهيب هوب مع الفوقاني. والله الدراري الصراحة خريطة اللي واعرة وفيها الاسلحه. والله الدراري ما صحاب لي فيها الاسلحة هادشي للدرجة هذه، فكاع جميع الاسلحة متطورة الخوت. ممكن ندير اللعيبة صعوبه، اسمحوا لي اسمحوا لي. نشوفوا الدراري ان شاء الله واش غادي يلعبوا مزيان ولا لا الخوت. بحكم شحال من لعبت فري فاير، وخا في اي فيديو كنبقى نقول لكم شحال من لعبت فري فاير، ولكن والله الدراري بصح الخوت واش قدروا الخوت وسط من هاد اللعيبة هادي تختاروا فهمتي بحال ما كتدخلوا سكينات وتبدلوا. مثلا الصندال ما عجباتنيش نبدلها، ما عجباتنيش شي حاجة نبدل. ناري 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 ناري، اش غندير؟ مو خوش خلي واحد الحطه واعر الصراحه. ما كاين ساكورا الهيب هوب، انا كيعجبني الهيب هوب باش تعرفوا الخوت. وهبطي هذيك ربي هذيك ربي اختي هذيك ربي. ناري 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 دارت. اختي واش منيش نبقاو نستناكم؟ ما فهمتش يا راه سكينات واعرين ولكن اللاعبين ما واعرينش. وا خوت اسلحة راه والله ما يمكن الدراري كضرب جوج دقات كتقتل بنادم. ما لعبش لا ما فهمتش والله ما لعب الخوت. الله يا اخي الله يا اخي الله يا اخي الدراري الاخر ما لعبش، donc غنكيتي ان شاء الله وغنخرج وغنعاود room اخر بحالها ان شاء الله ونشوف شي حطه اللي غتكون هربانه هربانه ندير بصح من غير هادي. نلبس شنو نلبس؟ نلبس شي ساكورا ولا شي حاجة الخوت الصراحه. المهم الخوت نعاودو ندخلوا لها، ويا ربي يا ربي دابا نطيح مع شي واحد اللي غيكون ناضي وكيقصر مزيان باش حنا نلعبوا مزيان الخوت. ونشوفوا دابا ما عرفت الصراحة شنو من skin غادي ندير. شنو بان لكم نتوما الخوت؟ نختاروا اسلحة من الاولى حيت هما اهم حاجة مسكينه باش تعرفوا الخوت. وما عرفت الصراحة شنو نختار، حتى ندخل نختار معكم. ناخذ نسر الصحراء، UMP والطويلات الجرا ديال عندنا وصافي. ناخذوا ميشكيش وداك الشيء راه ما عندنا ما نديرو به اصلا. شنو نلبس الخوت؟ لبس هاد اللعيبة لا اصلا هادشي عندي في compte الخوت. ما عرفتش شنو نلبس. نلبس كاسكيط ديال الهيب هوب الا كاينه، ما عرفتش كاينه الدراري ولا لا، حيت هادشي اللي عزيز عليا. نزيد زيد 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 زيد. ها هي كاينه والله حتى كاينه. كمامه شنو غندير فيها؟ ساكورا الذهبي اخويا طلعت لينا في راسنا اخويا ساكورا الذهبي، حيت déjà عندي compte ساكورا الذهبي الخوت. ما عرفتش شنو كمامه غندير ليه. هادي زوينة الصراحة والله دريش زوينة. هي ناري هي ناري هي ناري. شنو نلبسو؟ ما عرفتش شنو نلبس الصراحة. واو كاين الشيطان الخوت، صافي غلبس الشيطان. والله خوتي توحشت اقسم بالله الشيطان. لبس هذا سناله صافي، السنة ديال الاصل اللي كانت déjà عندي، ولا نخليو الصبر ديال الهيب هوب حتى هي واعرة واعرة ديال بصح الخوت. صافي شوف حطه طلعات حطه والله الدراري طلعت زوينة. يا ربي دابا يطيح معنا شي واحد اللي غيلعب وما بقاش يختار سكينات ولا صافي اخويا اختارين سكينات وهبطوا فايتي الله يرحم. يلا هبطوا وهبطوا موحشين في البيت هادو والله ما فهمتش. والله الخوت برا وجولك تكون عندكم شي لبسه العالمية اقسم بالله خوت. والله الدراري شو دابا خصك نفايتي بهاد اللبس وبهاد الاسلحة، نفايتي بشي لعيبة اخرى. الصراحة انا كنت كنقول compte ماشي شي حاجة اللي مهمة. ولكن الدراري، والله الدراري شي حاجة اللي مهمه، خصوصا انا الخوت الاسلحه، والله الاسلحة احسن ما كاينش بالنسبة ليا. ما يرقش ليا سير. واش انا هذا الدراري هبط، ها هو هبط دابا. تو واحد الصوت الدراري، ال shotgun ماشي بحال كاع ال shotgun. اختاريتش اسلحه، ما اختاريتش اسلحه، وطلع اختار اسلحه، وتطلع اختار اسلحه، وتطلع اختار اسلحه. وا الدراري، والله الدراري كاين اسلحة متطورين وبال damage ديالهم زعما فهمتي، ماشي غير كتكين يعني، donc راه فيه ال damage ديالو وداكشي. والله الدراري شو والو، اقسم بالله. شو ملي كيسبام، شو الخانه، شو الساكورا الخانه، باش تعرفوا خوش راه بصح. ولا الدراري ما كنكذبش انا، والله الدراري تكون ماشي شي حاجه. تخيل معايا دابا عندك compte بحال هذا وعندك هاد اللعب، ها شوف يا سيدي، والله شد زيد زيد تاخذ راحتك، تاخذ راحتك خويا. الله يرحمك الوالد، الله يرحمك، والله يرحم لك الوالد. حتى كيطلق كيشد الايام، ما كيبغيش يطلقها. خونا معايا تا هو كيطفي لي باسا، راه باش تعرفوا خليت في دقه يلا ديه. Triple kill. واش ديه ما يقدرش يقشونا اخو، خاصو شي هبط. السوق السوق. بغيت نموت صراحه، بغيت نختار شي اسلحة اخرين باش نجربهم كاملين اخو الصراحه، ولكن هاد الكلاو واش يهضروا، واخا باش تعطيهم راسك ما يقتلوكش. اقشني يلا، اقشني يلا، اقشني يلا، اقشني يلا، اقشني يلا، تقشلت. First blood. Easy game، easy game. المهم اخو، j'espère que الفيديو عجبكم. خارطة اللي هربانه هربانه بالصحراء، وريتكم الدراري كيفاش تدخلوا لها، واللي ما عرفش الخوت كيفاش يدخل لها يخلي لي غير تعليق ولا شي حاجه، اي حاجة ماشي مشكل، راه نوري كيفاش يدخل لها، ولا نخلي ليه الكود ديال الخريطة tout simplement الخوت. المهم ما تنساوش like، subscribe ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. La la lion bitch. Donc ma vie a changé, que ma vie a changé. Et je suis